ملي كنقول لك نديرو المقلب لامي تجيك ساهله. لا امي عادي، اختك بغيتي دير لها المقلب. لا اختي مريضه راكي عارفه. قلت انا امي راه مريضه. السلام عليكم المشاهدين، كي دايرين؟ بخير هانيين لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا على خير وبخير. المهم لوستي مسكينه، والبارح طيبت في الكوكوط، هي تفرق عليها الكوكوط، واليوم طيبوا فيها ما وقع لا والو الحمد لله. دابا انا قال لي عقلي شو الفخه كنتي تجيب الكبيرة صاحبي، ما كايناش كبيرة، ما كايناش، كاينه هذه. هذيك نفخيها وراكي عليها هكا. انا قال لي عقلي دابا غنمشي للكوزينه وغنطرطق هاد النفاخه ونشوفهم واش غيتخلعوا ولا ما يتخلعوش. المهم ندير المقلب، انا عارفه الدار غازي. بركة لا تنفخيها وتطرطق هنا في الدروج، تصدقي لا مقلب لا. سير دابا سبقني حل الباب ودرق خديجة. خديجة نعيطه كي غندير ليها؟ خبيها خبيها من موراك، ديريها من موراك. يلاه سير. ايوا الا شفتوني عاود بنت لكم في اليوتيوب عرفوا بان ولاد فاطمة راه ما داروا ليا والو، ما بقيتش بنت. تولي ولد وما بقيتيش بنت. لا ما بقيتش بنت لكم في اليوتيوب، عرفوا راه لوستي ولادها غبروا ليا الشقف. خديجة شوف خديجة واش كاينه في الكوزينة. يا بس وانا دوم كلهم يوسف العثرة كلش كنتيقوا فيها. هما المولين الخلعة انتوما ما تخلعوش. وقال لي اختي ما يضاع تخلعي، قلت له وين عمي لي الخلعة. تاكلي الكسكس تاكلي وخلعته. ضحكت لي جميلة وقلت قالت لها هاتي، قلت لكم قلت لكم ما ديروهاش، وزدت انا مليون فقط زدتو. ونخلع عمي نتوما ما تخلعوش. ايوا خوتي هانتوما الكسكسو ديالنا وجد، اللي بغات تجي تغدا مرحبا. وهنا مسكينه الحمص درناه في الكوكوط، والكوكوط خايفين منها لا تفرقع، تاعنا فرقعتها من نفاخه في بلاصتها. انا مزيان الحمد لله. كتكون عيد خنقك، هي ما كتفرق تفرقع حتى تتخنق. وها انتم معنا خوتي كنسديو الكسكسو ان شاء الله. زينة باش تباني لا تما غنمشي لجيت لابابو. ها غنمشي لجيت لابابو. نخوي باش لابابو. صافي خليك خليك انا عارفه. شكرا حبيبتي. خذي سهل. ايوا ها الكسكسو ديالنا وجد. ها انت يا وفاء الكسكسو مزينات، وانت تجيبي لي داك الابيض تيتعجن في دقيقة. شوفي يا صاحبتي، ها انت دابا راه كاع ما معجن. ولا الكسكسو ديال الدار البيضاء زوين. ها الكسكسو ديال الدار البيضاء زوينة، كاع شي حاجة ما تبغي نجيب لك منه شي خنشه. وتحية للناس ديال الدار البيضاء، وتحية اختي الهام اللي تلاقينا معها البارح. الهام وسميره. سميرة عرفتنا هنا، ما عيطتش عرضت علينا. عقلي يا سميرة عقلي. سميرة وسميشه اللي تحية للناس اللي رحبوا بينا في الدار البيضاء، ربي يخليكم، الله يطول عمركم، الله يخليكم لينا. اللي في التيك توك شنو سميتها؟ كتدخل معانا. زهيره. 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 زهيره وعاد الناس الاخرين اللي متبعينا وما الدار البيضاء عارفينهم. كاملين. اللحيمه من تما. ديالنا وجد. ومرحبا بكم تجيو تغداو معانا. بحال الكسيكسو وجد، بنا الله اعلم. هذا عنده الدار احسن من دارك. هذا عنده الدار احسن من دارك. دابا ملي غنكبروا غنتفارقوا. دابا دار انيسه، دار عبد الرحمن لتحت. والله اخويا لو عنده الدار احسن منك بالله. تبارك الله. الطاووس اللي بغيت. سولو شحال، سولو شحال الطوس. ها انت يا فاطمه الغازي تتعناي بدجاجك. شوفي تبارك الله ما شاء الله. شحال هذا خالي؟ بالي بحال مقلق. ضربيها خديجه شوف مقلق. لا نيتها. تما عجبوني الدجاجات تبارك الله. كحلين كحلين الله يلا. الطاووس ما بغاش يقول لنا شحال. كلهم طاووس. شحال نشريو على فاطمه الغازي واحد كون كان في الصفر. كاين الزرق والخضر. ها نشوفوا خويا لاباس عليكم. تمشي معايا العربيه وانت اقعد واسكت. شوف خلاص، شوفي المحنه، شوفي المحنه، شوف. ها دابا كنت انا غتكا عليا حنان كره هو ركلتني. مساكن ناسين. ها نديو فاطمه الغازي هذا. هذا زوين. طيبات حتى هما مساكن. زال هادشي تبارك الله. فين خديجه؟ حنا هنا دابا القريعه. هادو تبارك الله. شهر غادي تقلبنا على القيصريه. الناس ناشرين الصفيطه الزرقاء تجي معاك. تسوينا غادي تتقلب وسير قلب. هنا بعد ما تغدينا وخرجنا ندورو شويه في الدار البيضاء. خدينا الباروك ديال الدار البيضاء بعدا باش نبدا لكم ال cadeau اللي شريت لوستي ولا ال cadeau اللي شرات الهام. نبداو ديال لوستي هو الاول. لوستي خديت ليها هادو. خديجه خدات ديال الشبكه المواعن وانا خديت لها هادي، ولكن هذا راه ماشي الذوق ديالي، هذا الذوق ديال خديجه. صراحة كتهز ربعه، لقينا في هادو غير لقينا paquet فيها غير سته. ممكن تزيدي شي لوين اخر يكون كيشبه ليهم وديري، فهمتي؟ وهاكي حبيبتي بالصحة والراحه. هادي دابا عرفتي فين غتحطيها؟ حطيها في القنت. فين؟ داك القنت اللي دفعنا فيه داكشي كامل. حيدي هذاك داكشي كامل اللي مجموع تما وديريها هي في القنت من اللي. صافي. وهنا خوتي واحد المتبعة مسكينه تلاقيت معاها هنا في كازا البارح، الله يخلف عليها، شكرا. المهم هذا ال cadeau ديالك اختي الهام، الله يسهل عليك والله يشافي لك وليدك، الله يشافي لك وليدك حبيبتي. المهم هذا ال cadeau ديال اختي الهام شراتو لسعد، هي قالت لي عطاتني مسكينه شي بركه، قالت لك والو تشري لسعد شي حاجه. المهم اختي ها ال cadeau ديالك، الله يسهل عليك والله ييسر لك الامر اختي الهام من الدار البيضاء، ويسهل لك على وليداتك ويشافي لك وليدك ان شاء الله يا ربي، يشافيه ويعافيه يا اختي. شكرا لك بزاف، وتحية للناس ديال الدار البيضاء اللي رحبوا بينا مساكن في التعاليق، ربي يخليكم ويطول عمركم. ها انت اختي الهام، ها انت اختي ديال سعد. هذه اختي تساعد، شراتها الهام الله يسهل عليها، كادو لسعد. هذه شراها عبد الرحمن لسعد. هانتوما خوتي شنو من القريعه؟ من القريعه السوري. وعاد اللي شرات الكبيده ديالي الله يخلف عليها، راه باقي ما وصلوش، والله يسهل عليها ويسر الامر ديالها. هانتوما خوتي لا تقولوا لهم ها لي نشوف سعد، ولا تقولوا المتبعين ما كيحبوش سعد. شكرا والله يكثر خيركم والله يخليكم لينا والله يطول عمركم. هذه شراها عبد الرحمن، والاولى شراتها الهام مسكينه من الدار البيضاء، ربي يخليها ويطول عمرها ويشافي لها وليدها يا ربي. هذه قرعه الماء شراتها خديجة. نشرب بعدا. رحمك الله بالقرعة. الصحة والراحة. شريت هذا البراد هذا بو البراد، حيت راجلي مسكين ما تيبغيش هذوك البراد الاخرين ما كيقنعوش. خديت هذا، ها هو. خديت البريق لسعد كيبغي يفيض الحليب. البرق ديال الدار البيضاء. الله يا ربي. خديت لي انايا بانطوفه الشكل هذا، خديت هاد البيجامه هادي اللي حيدنا للمونيكا. حسن نقيسها معاكم الفيديو الجاي. دابا غنمشيو ضايفين السروال. نتمنى من الله ما تديهاش ليا خديجة بتحنان، ما نمشيش حتى يجي الصيف. ما نمشيش لسيدي سليمان حتى يسخن الحال ان شاء الله. وخديت هادي ديال الطاجين شوية، خديت هاد الزليفات هادو ال flou. ما تنسايش ال sac حتى هو. ال sac حتى هو. خديتهم من ال flou الشكل هذا. ودابا ندوزو ملي ما سخفش ليا عبد الرحمن البارح. عمره ما يسخف. هانتوما اخوتي خديت كفر ليليه ملي نهبطوا للدار ديالنا ان شاء الله. واش عندي الذوق ولا ما عنديش الذوق؟ اش دير حبي؟ اي بقاي تما ها نطيحوهم نهرسوهم ترصاو. حنا كاع بغينا نخافو عليكم نحطكم هنا نتهنوا. خليه غنعقلوا على الطاويه ديالي. هانتوما خوتي عجبني انا هاد اللوين، انا وخديجة بنت لوستي اختاريناه وقال لك عبد الرحمن خلص. هي بصراحة ما كناش غنشريو ال coffret لو داش خديت لبنتي مسكينه واحد الكادوات، وملي حليتهم وريتهم لرشيده قالت لي لا غير ديهم تنكونوا انا وياك هنا وناخذهم. ملي رجعنا ما جاتني حشومه نقول للسيد رجع ليا الفلوس، خديت هاد ال coffret هذا. ماشي فيه الحوايج ديال سعد. نساو ال cadeau ديال الهام هو الاول. خديجة كانت غتنسيني في المخدات وما قالت لياش راه المخدات. والله ما كنت اختي. هانتوما جوج مخدات. هادشي كلشي خلصو عبد الرحمن، والله ما خلصت شي حاجة. اللي ما سخفش لينا راه باقي ما سخفش. نعاود نخرجوا خديجة؟ لا نخرجوا مازال. ها نخرجوا؟ نخرجوا هنا نخرجوا. ماشي السباتة. ها القيصريه. نمشي القيصريه السباتة نوبته. ها انا باغا تاخذ الماعن. باغا انيسة باغا تاخذ على الماعن والمانطات. خالتي عندي واحد خالتي الله يخليها ليا مسكينه والله يشافيها ليا، خالتي جمعات تقول لك عزيز عليا اللي يدير الفراش ويدير الماعن ويدير. وعندي خالتي انا شريت، قولي بالصحة. نشد معاك؟ خالتي عاد خديت مانطا داك النهار خليك عاي هكاك، ودابا عاوتاني خديت باش لي جا من وجهكم العزيز يلقى باش يتغطى. الصحة والراحة. يعطيك الصحة كبريتي. هاتي خديت هاد اللوين هذا خا ال rose، كان عزيز عليا شي حاجة سميتها rose. جي عندي. نجي عندك. شكرا حبيبتي. عيط اخويا كان تسمع شنو كده كده ديال البيجامه. عيط اخويا مع الصغار تضرب. قلت لك عجبتني هذيك الاخرى اللي سولنا البارح المزوقه. اللي مزوقه زوينة هذيك اللي نديرو ناخذ وحيده عاوتاني. حق دابا بغينا تنهبطوا للدار تحت اختي راه ما عندناش نحط الفوق بيت واحد. دابا حطوهم هادو غنمشيو غادي نمشي نخمم البيت غنقلبو ما نخليش كما كنت دايرة ليه باش يهزني. هز ليا زعما باش يهزني. البراد واقيلا خشيهم في الباليزه. لا البراد غنديرهم في الباليزه. تقاشر جيت نسيني فيهم. انا عطيتهم لك خليتيهم ما نعرفك ما تعرفيني. خير الزين ديالك.